واسينو جا هاي يمشي دير التوزيع تاعك وروح ترقد، غدوه تصبح تقرا. روح. هاني رايحة ماما. او شكون هذا اللي راهو يصوني في الباب؟ ايوا هاني اللي جا، نوضي حلي عليه الباب. سيدي خي عنده المفاتح لا يصوني. هذا نحلو الباب ونجي. السلام عليكم. لا سلام لا والو يا اخي، عندك المفاتح تاع الباب لاه تصوني؟ والله غير هذا وين تودروا لي يما. ودرت المفاتح تاع الدار. مجيدة وروح هز صواردك اللي راك مخبيين في الخزانة، هزهم غدوة ان شاء الله على الساعتين تاع الصباح نتسرقوا. لا واش كاين؟ قرمية او هزي ال sac تاعك والماكياج والامورات تاعك هذيك هزيهم خبيهم، وما تنسيش تلمي الذهب تاعي، حتى القزادر اللي ما نفرح بيهم اللي عراس وهزيهم وكل كيما راهم، حاجة ما تخليها. او صبري بركة ماما، تقلقي ما تسرعي، دوك نشريو كادنه جديدة وهي فاريه دوك نركبوها. سكر فمك عليا تاع عشك. والله غير خلاص، والله يسرق اليوم غير يمسح لنا فمنا. اوش من سراقه ما يدخل لك للدار هذه عايشك. عندك frigidaire énième من 98 وهو يمشي، تلفزيون extra plat ما عندناش كي الناس، عندنا غير المكرجين هذوك. سراق كون يجي لدارنا يزيد يعطينا ماشي يدينا. حنا المهم نلمو القزادر تاعنا الغاليين وانت الله يسهل عليك.